اربع مواضيع اوعى تهزر فيهم مع اي حد، صاحبك بقى او غير صاحبك، لانك هتخسره، ولو ما خسرتوش هو هيتعب نفسيا. الحاجات دي اوعى تهزر فيها معاه. هم اربع حاجات اقول لك ايه الحاجات دي، اعمل قلب الفيديو عشان يوصل للناس اكتر، والناس اكتر تخلي بالها من الحاجات دي، واعمل متابعه لاول مره تشوفني، واعمل منشن لصاحبك برده يشوف الفيديو ده، او ابعت له صاحبك برده يشوف الفيديو ده، اي حد من صحابك مثلا ساعات بيهزر في المواضيع دي. اول حاجه معانا اوعى تهزر عن الحاله الماديه بتاعت حد، او تتكلم عن الحاله الماديه بتاعته وتقل منها، لان مش بايده ان ربنا يخلقه كده. وتاني حاجه اوعى تتريق على شكل الشخص او لبسه حتى لو بهزار. وتالت حاجة مينفعش تهزر او تتريق على مثلا موبايل حد او حاجات الناس الخصوصية اللي هي مش قد كده، يعني مثلا حاجات على قدهم، لان الحاجات دي بتأثر في النفسية جدا. ورابع حاجة واخر حاجة اوعى تلعب بمشاعر الناس، لان مشاعر الناس مش لعبة، او اوعى تزعل اي حد.